الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. احنا جاي النهاردة 4 أيام النهاردة للفرخة يا جماعة. 4 أيام النهاردة. لقيت عندي سمكية كده فايضة، قلت افركها لهم في العلف. انا لسه حاطه لهم الدواء الوقت اهوت. قاعدة عضمها صعب اوي. افرك لهم في العلف دوت ياكلوا اي حاجة، بيضة، سمكية، لو حتة فص واحدة حتى كده وزفر لهم العلف شوية بيبقوا حلوين اوي. نصفر لهم العلف اهو. ما شاء الله جمال وبياكلوا ما شاء الله عليهم النهارده. هم صحصحوا شويه عن امبارح وعن اول امبارح، يعني الجو النهارده مدفي يعني شويه. نعم يا جماعه. السمك اهو، حط لهم الدواء في الماء اهوت. ما شاء الله بياكلوا وبيشربوا ما شاء الله عليهم. كانت حته سمكه وجرت. هي كتكوت عندي خدت السمكية بيضة. الحمد لله مفيش عندهم اسهال، الحمد لله مفيش عندهم اسهال ولا عندهم حاجة. لو في اسهال تلاقي المخرج بتاعهم ده. لسه ما بتجيبش اكل معاهم، بس لسه ما حطيتهمش. والله ما شاء الله الفراخ الهندي جميلة جميلة جميلة. مع 3 حاجات اهمت. واللي جوه دول الحمام مع الهوادم مع الفراخ مع كله مع بعض. يا جماعة يعني من فضلكم
اللايكات يا جماعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.